سلام سعاد. وعليكم السلام. كي دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ لاباس؟ غبرنا على الناس. ايه، واش غدير؟ جيناكم مع هاد الوقيته د البرد، مع فصل الشتاء. الشتاء تبارك الله، الله يعطينا علينا على قد النفع والله يرحم الناس اللي ماتوا ديال اسفي. بالنسبة للموضوع ديالنا اليوم هو دابا وقيته الشتاء، كاين بارد الحال شوية بالنسبة للمشاش ولا الكلاب، ما يمكنش نعوموهم بحال وقيته الصيف. voilà، باش ما ولكن كاين يمرضوش. مشكل، كاين ضروري الريحة هكا شوية ملي تيديروا les besoins داكشي. الحل شنو هو؟ عندك les shampoings secs. les shampoings secs هما هادو، كيكونوا sans rinçage، كيجي بحال la mousse. طريقه الاستخدام ديالهم سهله، انا غنوريها لكم. كديروه سوا المش ولا الكلب، راهم بجوج. تديروا هكا وكتمسحوا ب les lingettes، منا تينقي لهم ال poils ديالهم وكيخلي فيهم ريحه زوينه. راه كاين parfumé، كاين ديال musc blanc، كاين ديال الطالك، وكاين هذا à base de chlorhexidine. chlorhexidine بحال شكل ال concept ديال البيتادين، كي الا كان عندهم شي مشكل ديال l'allergie ولا شي حاجة في la peau، هذا راه تيليق لهم مزيان، ياك؟ هادي de côté. من جهة اخرى كاينين les shampoings normaux بحال هادو نيت ديال هاد la marque. هادو l'avantage ديالهم فيهم shampoing و démêlant في نفس الوقت، يعني الكلاب ولا المشاش اللي عندهم الشعر شوية ديالهم هكا حراش ولا ما كيدير les nœuds، تستعملوا هادو راهم خيرين، ما تيخليوش ليهم هادوك les nœuds، في نفس الوقت كيخلي لهم الزغبه ديالهم lisse. كاين نوع اخر ديال les shampoings، كنظن يلاه غادي تشوفوه ولا كاين الناس اللي شايفينه وكاين لا. en exclusivité هذا chez Animalcom. هذا shampoing solide كيجي فحال شكل صافون. هذا بالنسبة للناس اللي ما تيبقاش لهم شامبوان بزاف، كيسالي لهم دغيا، هذا كينفعهم باش كيقتصدوا اكثر. ها هو راه فحال شكل الصابون، كتفزو، كترغوي وكتفرك به كامل le chien ولا le chat، كيرغوي. mais c'est un shampoing. oui، voilà، shampoing ماشي فيه صابون. جوج. فيه جوج، كيجيو جوج في سميتو، كاين ديال lavande. lavande وكاين naturel. لا، ديال la pomme. oui، mais راه هذا naturel ديالو. ما علينا، كما قلت لك هذا حتى هو راه مزيان واقتصادي بهذا المعنى، يعني كتقدر كيدي لك كثار من شامبوان العادي، surtout اللي عنده شي كلب كبير ولا مش كبير. هذا يعني هذا غيسالي ليه في جوج المرات، ثلاثه، هذا راه تيدي معاك وقت كبير. حاجة اخرى بالنسبة les lingettes، ملي كنديروا مثلا هاد shampoing sec خصنا باش نيطوايو، كاين des lingettes، كاين عندنا جوج الانواع ديال lingettes. كاين ديال la marque كامون، هادو يعرفوهم غير الناس اللي مجربين، راه ريحتهم دابا انا شاداهم من l'emballage كتعطي الريحه، راه ما شاء الله واحد الريحة فيهم واعره. راه وفرنا فيهم بزاف les parfums، راه الناس اللي جربوهم راه غادي يعطيوك. كاين حتى les tailles كبار. voilà، كاين les tailles كبار، ها هما ديال 100 pièce وكاين ديال 40 pièce، كل واحد ياخذ على حساب شنو داير. وكاين les lingettes اخرين ديال اموريميو، la marque اموريميو حتى هي راه معروفه، كنخدموا بها حتى فيها ديال الكبار، كتجي 100 pièce كيعطوك معاها 10 gratuits. وكاين ديال 40 pièces، حتى هما راه فيهم بزاف les parfums. نتوما راه كتختاروا اللي بغيتو. bien sûr les commandes ديالكم تقدروا دوزوهم في ال site، تقدروا تجيو لل magasin، تقدروا تعيطوا لنا par téléphone ونليفريكم فيما كنتو في المغرب كامل. هادشي اللي كاين. ميرسي سعاد. مرحبا بك. ميرسي الله beaucoup. يبارك فيك.